علمتني الحياه ان لها طعمين، مرا وسائغا محسولا، فتعودت حالتيها قريرا والفت التغيير والتبديلا. ايها الناس، كلنا شارب الكاسين، ان علقما وان سلسبيلا. نحن كالروض نظرة وذبولا، نحن كالنجم مطلعا وأفولا، نحن كالريح ثورة وسكونا، نحن كالمزن ممسكا وهطولا، نحن كالظن صادقا وكذوبا، نحن كالحظ منصفا وخذولا. قد تسري الحياة عني فتبدي سخريات الورى قبيلا قبيلا، فأراها مواعظ ودروسا ويراها سواي خطبا جليلا. أمعن الناس في مخادعة النفس وظلوا بصائر وعقولا، عبدوا الجاه والنظار وعينا من عيون المها وخدا أسيلا. الأديب الضعيف جاها ومالا ليس إلا مثرثرا مخبولا، والعتل القوي جاها ومالا هو أهدى هدى وأقوى مقيلا. إذا ما غادت تجلت عليهم خشعوا أو تبتلوا تبتيلا، وتلوا صورة الهيام وغنوها وعافوا القرآن والإنجيلا. لا يريدون آجلا من ثواب الله، إن الإنسان كان عجولا. فتنة عمت المدينة والقرية لم تعف فتية أو كهولا. وإذا من بريت للوعظ قالوا لست ربا ولا بعثت رسولا. أرأيت الذي يكذب بالدين ولا يرهب الحساب الثقيلا؟